السلام عليكم، مرحبا بكم في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا التتمه ديال الدرس ديالنا ديال لي ليميت الى كونتينيتي، وبالضبط غنشوفوا لا بارتي ديال لا فونكسيون ارك طونجون. الوغ هاد لا فونكسيون ارك طونجون فيها دي بروبريتي، هي فونكسيون جديده نتعرفوا عليها في هذا الدرس هذا. دونك قبل ما نشوفوا لا فونكسيون ارك طونجون، يعني نشوفوا كيفاش تتوصلنا لهاد لا فونكسيون ارك طونجون، غادي نشوفوا شنو هي الطونجون، نذكروا شي معلومات على الطونجون. على الطونجون دو اكس نذكروا شي معلومات على هاد لا فونكسيون الا سميتها اف دو اكس هي الطونجون دو اكس. دونك هاد لا فونكسيون لو دومين ديالها هو ار بريفو دو بي سور 2 بلس كا بي، يعني هاد لو دومين كيكون على شكل لي زانترفال يونيون دي زانترفال، يعني على شكل انترفال موان بي سور 2 بلس كا بي و بي سور 2 بلس كا بي avec K appartenant à Z. هاد لينيا ما تنعرفوهاش، ولكن بغينا نوضحو كيكون على هاد الشكل هاد لي زانترفال هادو، موان بي سور 2 بلس بي سور 2، هنا بي سور 2 موان بي سور 2 بي سور 2، بي سور 2 3 بي سور 2 و ainsi de suite. Donc union عاوتاني بي سور 3 بي سور 2 5 بي سور 2، وحنا غادي هنا نفس الشيء عاوتاني كنبقاو نقصو، هنا كنزيدو بي لاحظتو، هنا كنقصو بي مثلا موان 3 بي سور 2 موان بي سور 2، وحنا غاديين دونك كيكونوا على شكل يونيون دي زانترفال. دونك فوالا لو دومين ديال لا طونجون، لا فونكسيون طونجون كيفاش داير، هذا هو لو دومين دو ديفينيسيون. بالنسبه لا كونتينيتي قلنا هاد لا فونكسيون طونجون كونتيني على شاك انترفال من هاد لو دومين. بالنسبه لا كونتينيتي اف راها كونتيني على شاك انترفال، كونتيني على هاد الانترفال هذا اللي سميناه اي كا، كونتيني على اي كا. بالنسبه لا مونوتوني، بالنسبه لا مونوتوني الا خدينا لا ديريفي دو لا فونكسيون طونجون، لا ديريفي ديالها ديريفي ديال طونجون دو اكس هي 1 بلس طونجون او كاري. دونك كيفاش داير لا ديريفي ديال طونجون؟ ستريكتومون بوزيتيف، ولكن الا كان ديريفي ديال طونجون ستريكتومون بوزيتيف واش ممكن نقولوا لا فونكسيون اف ستريكتومون كرواسونت على دي اف. هاد المعلومه هادي واش صحيحه؟ واش الا كانت اف بريم ستريكتومون بوزيتيف لا فونكسيون اف ستريكتومون كرواسونت على دي اف؟ هادي معلومه فيزون اتونسيون. هاد المعلومه هادي، هاد لا بروبريتي هادي صالحه فاش يكون دي اف انترفال، يعني هاد اف بريم بوزيتيف امبليك اف ستريكتومون كرواسونت صالحه في انترفال. الا كانت بحال لو دومين بحال هكا يونيون دي زانترفال ما صالحاش هاد لا بروبريتي هاد اف بريم واخا هي ستريكتومون بوزيتيف، ولكن ميمكنش نقولوا اف ستريكتومون كرواسونت على لو دومين كامل، يعني نقدروا نقولوا اف ستريكتومون كرواسونت على شاك انترفال من لو دومين. بحال مثلا نقدروا نقولوا اف ستريكتومون كرواسونت، هاد المعلومات هادي خاطئه، ولكن نقدروا نقولوا اف ستريكتومون كرواسونت على باغ اكزومبل موان بي سور 2 بي سور 2. وهنا حتى رسمنا باغ اكزومبل لا كورب ديال لا فونكسيون طونجون، رسمنا لا كورب ديال لا فونكسيون طونجون. لا كورب دونك الا خدينا موان بي سور 2، هنا بي سور 2 كيكون عندنا واحد لي زاسامبور فيرتيكال. هاد لا كورب هادي في سبق لينا شفناها، نزيدو نمددوها. دونك لا كورب سور هاد الانترفال هذا نمسح هادي بعدا، لا كورب سور هاد الانترفال تكون دايره بحال الطريقه هادي، هادي موان بي سور 2 بي سور 2. الوغ لا فونكسيون كتكون دايره بحال الطريقه هادي، هادي لا كورب سور الانترفال موان بي سور 2 بي سور 2. و لا فونكسيون كيما لاحظتو كتكون سيميتريك بارابور او، حيت لا فونكسيون طونجون هي اون فونكسيون امبير، هادي معلومه عارفينها قبل. بالنسبه لحاجه اخرى، هاد لا فونكسيون هادي الا بغينا نشوفوها على لي زانترفال الاخرين il suffit de faire la translation de la courbe، يعني حيت لا فونكسيون بيريوديك دو بيريود بي، هاد الطول من هنا هو بي، يعني شدينا هاد لا كورب درنا ترانسلاسيون هنا غتولي لا كورب دايره بحال هكا، غتولي لا كورب دايره بحال هكا، دونك غتولي دايره بحال هكا. هنا كمعلومه نفس الشيء، هنا عاوتاني دايره بحال هكا لا كورب. اللي مهم هو عندنا ترانسلاسيون، دونك هاد لا كورب كتبقى تعاود سور شاك انترفال. كيف ما كتلاحظوا لا فونكسيون الا خديتي الانترفال موان بي سور 2 بي سور 2 لا فونكسيون ستريكتومون كرواسون طالعه تزايديه، هاد لا فونكسيون ستريكتومون كرواسون. ولكن الا خدينا لو دومين كامل ني با ستريكتومون كرواسون. علاش ني با ستريكتومون كرواسون؟
بحال مثلا دابا هادي بي سور 4 هذا مثال بسيط بي سور 4 طونجون ديالها هي 1 ولكن هادي شحال هادي هي بي طونجون ديالها هي 0 ها هي بي سور 4 صغر من بي ولكن فاش تدير طونجون ديال بي سور 4 ما تيعطيكش شحال هذا الطونجون ديال بي سور 4 طونجون ديال بي شحال طونجون ديال بي هو 0 طونجون بي سور 4 هو 1 دونك هادي راها فوس هادي 1 صغر من 0 راها فوس يعني الطونجون ماشي ستريكتومون كرواسون إلا كان ستريكتومون كرواسون كتكون بي سور 4 صغر بي امبليك طونجون دو بي سور 4 صغر طونجون دو بي ولكن هادي خاطئه حيت طونجون بي هو 0 طونجون بي سور 4 هو 1 ممكن هادشي عرفتي نعرفو قبل إذا دابا هنا هذا فونكسيون طونجونت ني با ستريكتومون كرواسونت على لو دومين كامل وكنلاحظوا هنا في الشكل لابو ستريكتومون كرواسونت هنا عاوتاني كتعاود من الاول عاوتاني ستريكتومون كرواسونت هنا عاوتاني كتعاود من الاول عاود ستريكتومون كرواسونت دونك سور شاك انترفال الوغ دابا إلا عرفنا المعلومات هادو بجوج على فونكسيون طونجونت واش طونجونت ادمي فونكسيون ريسيبروك سور لو دومين كامل بطبيعة الحال لا فونكسيون ريسيبروك اصلا حنا شفناها على انترفال يعني ميمكنش نديرو لا فونكسيون ريسيبروك على الدومين كامل حيت ماشي انترفال حيت راه انيون دي زانترفال كيف ما شفنا هنا بالنسبه لا كونتينيتي ما فيهاش مشكل ولكن الشرط الثاني ديال الستريكتومون مونوطون حتى هو ما كيبقاش محقق لان ني با ستريكتومون مونوطون على لو دومين كامل الوغ الا كانت ني با ستريكتومون مونوطون على لو دومين كامل دونك داك لي كونديسيون ما متوفرينش ديال لا كونديسيون الثانيه ما متوفراش ديال ستريكتومون مونوطون الوغ لا فونكسيون طونجونت الا خدينا لو دومين كامل ما يمكنش نقولوا عندها اون فونكسيون ريسيبروك مي الا خدينا لا ريستريكسيون مانتنون غادي ناخذ لا ريستريكسيون فقط على الانترفال مون بي سور 2 بي سور 2 كيف ما تشوفوا لا كونتينيتي عندنا لا كونتينيتي عندنا ستريكتومون كرواسونت دونك هاد لي دو كونديسيون كيعطيوني بان هاد لا ريستريكسيون ديال طونجونت ابلي فونكسيون ريسيبروك là sur l'intervalle moins p sur 2 p sur 2 donc voilà شنو غادي نقولوا هاد المعلومات هادو soit par exemple soit f x donc défini moins p sur 2 p sur 2 vers حنا نشوفوا شنو هي شحال ليماج ديال الانترفال donc هذا هو الانترفال i donc tel que chaque x on lui associe tangente de x donc la fonction f soit f la restriction c'est-à-dire la restriction ديال fonction tangente حيت اختصرنا فقط على l'intervalle non sur 2 p sur 2 la restriction de la fonction tangente sur un intervalle moins p sur 2 p sur 2 donc les deux conditions alors on a la fonction f est continue à l'intervalle continue sur l'intervalle sur l'intervalle moins p sur 2 p sur 2 chaque série f est strictement croissante soit la dérivée soit qui fait rien f strictement croissante sur l'intervalle, moins p sur 2, p sur 2. Alors, maintenant, les deux conditions, je vais alors, f admet une fonction réciproque. La restriction de la tangente, elle est l'intervalle, admet une fonction réciproque. Quel ممكن ناخذ شي intervalle آخر حتى هو نفس الشيء كيكون عندها une fonction réciproque. Alors, f admet une fonction réciproque. Appelée la fonction réciproque شنو arc tangente. La fonction réciproque ديال la restriction ديال tangente à la moins p sur 2 p sur 2 la fonction réciproque ديالها تتسمى l'arc tangente. Donc ou tout simplement arc tangente ولا كنديروا لا نوتاسيون او arc tangente بحال هكا بلا ما كنكملوا هذا الاسم ديالها ولكن نوتاسيون كنرمزوا بحال هكا définit la fonction arc tangente définie sur g tel que شنو كيكون g اللي هو
f ديال هو ليماج لانترفال موان بي سور 2 بي سور 2 يعني عاودنا لك الخدمه ديال لا فونكسيون ريسيبروك دونك توصل هنا اف ليماج لانترفال موان بي سور 2 بي سور 2 حيت لا فونكسيون اف كونتيني كما قلنا هنا و ستريكتومون كرواسونت على الانترفال الوغ ليماج على الانترفال غتكون ليميت موان بي سور 2 بلس ديال اف دو اكس ديال طونجون دو اكس اف دو اكس هي طونجون دو اكس و ليميت بي سور 2 موان ديال طونجون دو اكس maintenant هاد لي ليميت هادو الاولى تساوي موان انفيني الثانيه تساوي بلس انفيني دونك تساوي دابا توصلنا لا فونكسيون arctangente باش نعاودو شنو هي لا فونكسيون arctangente la fonction arctangente هي la fonction réciproque ديال la restriction ديال tangente sur moins p sur 2 p sur 2 عاودو هاد لا فرازه donc la fonction arctangente هي la fonction réciproque ديال tangente ديال la restriction ديال tangente sur l'intervalle moins p sur 2 p sur 2 donc la fonction arctangente اول معلومه عرفنا هي la fonction réciproque قلنا ديال tangente ثانيا شنو المعلومه الثانيه اللي عندنا هو ان لو دومين دو ديفينيسيون ديال l'arctangente هو r يعني l'arctangente هذا فونكسيون جديده اللي دارت لينا دابا هذه فقط نوتاسيون هذا لا فونكسيون جديده دابا اللي ظهرت لو دومين دو ديفينيسيون ديالها هو r خصنا نبقاو عارفين على هذه لو دومين دو ديفينيسيون هو r يعني كوم ريزولتا دابا هنا كوم ريزولتا هنا بالنسبه لي ليميت الا بغينا نوضحوا علاش ليميت موان بي سور 2 هي moins l'infini ou p sur 2 moins il y a plus infini soit نديرو لو سيركل تريغونوميتريك soit نكتبو طونجونت على شكل سينوس او كوسينوس ونحسبو الليميت عالي الوغ الا درنا هنا بحال هكا هذا هو لاك ديال طونجونت هذا هو لاكس ديال طونجونت دونك الا شفنا مثلا طونجونت بغينا طونجونت ديال بي سور هذا لو بوين هذا كيفاش كنديرو نرسمو طونجونت ديال هاد لو بوين الا بغينا طونجونت هاد بي سور 4 باغ اكزومبل هادو كيكون نفس لي ديفيزيون هاد لاكس هذا كيكون نفس لي ديفيزيون اللي عندنا هنا الوغ هنا واحد هنا 0 هنا موان 1 هنا موان 2 انسي دو سويت دونك طونجونت غادي تان بلس انفيني وهذا تان موان انفيني الا درنا مثلا بغينا بي سور 4 تنديرو هاد لاكس على دروات هادي كنشوفو الانترسيكسيون ديال هاد لاكس مع هاد لاكس الوغ كيتقاطعو في واحد يعني طونجونت بي سور 4 هي 1 هادي كمعلومه الا قربنا لهنا وبغينا اولا درنا هنا وبغينا هاد لاكس هادي دونك ما كتقاطعش مع هاد لاكس داكشي طونجون بي سور 2 دو موان بي سور 2 ما عندهمش ما كاينينش طونجون بي سور 2 حيت فاش تبغي ترسم على البلاط ما غيتقاطعش سينون بغيتي تشوفها بالشكل ديال السينوس اند كوسينوس نفس الشيء غتلقى زيرو في المقام يعني بي سور 2 نابارتين با لو دومين او دومين دو ديفينيسيون ديال الطونجون حتى موان بي سور 2 اون جينيرال بي سور 2 بلس كابي ما كايناش في الدومين دو ديفينيسيون ديال الطونجون دابا الا قربنا بي سور 2 ولكن بقينا ناقصين شي شويه هنا كاينه بي سور 2 موان هنا بي سور 2 موان كاينه هنا الوغ الا رسمتي دابا هاد الدروات هادي تدوز من هنا وتدوز من هنا غتقاطع ليك مع هاد لاكس فين غتقاطع الفوق غتقاطع في بلس انفيني داكشي علاش ليميت طونجون بي سور 2 موان بي سور 2 ولكن ناقصه عليها شويه هي بلس انفيني بالنسبه لموان بي سور 2 بلس نفس الشيء هذه هي موان بي سور 2 ولكن بلس يعني حنا كنا كنديرو هكا هذا هو لو سونس بوزيتيف موان بي سور 2 بلس هي هذه الوغ الا رسمتي دابا هذا الدروات درتي بحال هكا درتي هذا الدروات بحال هكا غادي تقاطع لتحت دونك الليميت ديال موان بي سور 2 بلس ديال طونجونت هي موان انفيني مزيان معلومات اخرين اللي ممكن نستافدوهم من هنا هو ان لا فونكسيون طونجونت هذا فونكسيون طونجونت غادا لا ريستريكسيون اللي هي اف غادا من موان بي سور 2 نسميها اف ولا نسميها طونجونت ماشي مشكل غادا من موان بي سور 2 بي سور 2 فيغ ار لاك طونجونت العكس لاك طونجونت غادي العكس غادا هاد لا فونكسيون لاك طونجونت غادا من ار يعني من موان انفيني بلس انفيني فيغ موان بي سور 2 بي سور 2 هذا موان انفيني بلس انفيني هذه اول حاجه لو دومين ديال ديفينيسيون ديال لاك طونجونت هو ار حاجه اخرى ريزولتا اللي ممكن نستنتجو هذه ريزولتا شي كلمه نكتبو على شكل ريزولتا نتائج ريزولتا سون دي بروبريتي هذه الاولى الثانيه الثالثه هي ان الكتابه هذه كتابه واحده اخرى الا بوزينا
quel que soit là, on a posé la tangente de x ou y, avec x qui est l'intervalle moins p sur 2, p sur 2. هادشي كيكافئ لينا إلا حيدنا هنا الطونجونت درنا شنو نديرو الجيرفان نديرو لا فونكسيون ريسيبروك اللي هي لاك طونجونت كيكافئ لينا أن إكس هو لاك طونجونت ديال إيكغيك افيك إيكغيك هنا فين كاين في آر دونك هنا إكس حيت كاين داخل الطونجونت غناخدو موان بي سور دو بي سور دو وهنا إيكغيك حيت كاين داخل لاك طونجونت كاين في آر حاجة أخرى بالنسبة للطونجونت quel que soit x appartenant à R tangente de la tangente ديال x تعطيني x حيت بحال هكا كتمشي لا فونكسيون طونجونت مع الطونجونت حيت هي لا فونكسيون ريسيبروك ديالها حاجة وحدة أخرى ريزولتا وحدة أخرى هو أن quel que soit x appartenant maintenant هنا علاش درنا r لان x اللي داخل فونكسيون لاك طونجونت الوغ x سيكون في لو دومين ديال لا فونكسيون ارك طونجونت اللي هو r هنا دابا الا قلبناهم الا درنا طونجونت الا درنا ارك طونجونت ديال طونجونت ارك طونجونت ديال طونجونت دونك الا درنا ارك طونجونت ديال طونجونت دو x حتى هي تتمشي لاك طونجونت مع الطونجونت كتعطينا x الفرق اللي كاين ما بين هادو وهادو هو في لو دومين هنا x اللي داخل طونجونت دونك سيكون موان بي سور 2 بي سور 2 résultat واحدين اخرين دونك نسيح هاد لا ديفينيسيون résultat اللي عندنا حاجه اخرى اللي عندنا هو لا فونكسيون ارك طونجونت كونتيني لا فونكسيون ريسيبروك دائما كتكون كونتيني هو لا فونكسيون ارك طونجونت كونتيني على ار كونتيني سور ار le domaine ديالها هو 1 و كونتيني سور ار لا فونكسيون ارك طونجونت strictement croissante à la R. Elle est strictement, et la fonction f ou la fonction réciproque de la دائما كيكون عندهم نفس le sens de variation. نفس la monotone. Il a كانت مثلا f strictement croissante حتى f moins 1 كتكون strictement croissante. هادشي درناه بطريقه بحال قبل لي باراغراف اللي قبل. هنا الطونجونت شنو قلنا الطونجونت سابقا قلنا ان الطونجونت strictement croissante على موان بي سور 2 بي سور 2 دونك حتى لا فونكسيون ارك طونجونت غادي تكون strictement croissante على لو دومين اللي هو ار دونك لا فونكسيون طونجونت strictement croissante sur ار حاجه اخرى ممكن نجيبوها غير من هنا لي ليميت دونك لاحظوا فوالا ليميت ديال الطونجونت موان بي سور 2 بلس هي موان انفيني limite p sur 2 moins il y a plus infini d'après nous on a nafché limite moins infini ديال la tangente il y a moins p sur 2 limite plus infini ديال la tangente il y a p sur 2 alors limite ممكن تكتبوا غير هذه تبقاو عاقلين اليوم حيت croissant limite ديال moins infini il y a moins p sur 2 limite plus infini il y a p sur 2 donc limite la tangente ديال x limite moins l'infini il y a moins p sur 2 limite la limite x envers plus infini de la fonction arc tangente de x il y a p sur 2 propriété واحدة أخرى إذا عندنا هذه البروبريتي هادو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ديال لي بروبريتي قلنا الوغ بالنسبه للمونوطوني ستريكتومون كرواسون دونك بلا ما نكتبو الا كانت لا طونجون دو اكس ايكال لا طونجون دو ايكغيك ايكيفالون اكس ايكال ايكغيك والا كانت صغار دونك عندنا حتى هي فيها ليكيفالونس دابا لي بروبريتي دونك غادي نحبسو في هذا الشيء هذا غنديرو واحد ليكزومبل بعدا في سامبليفيكاسيون شوفوا غير تعرفوا شي شويه على هاد لا طونجون سامبليفي هذا اكزومبل ناخذو ليكزومبل ناخذو فيه سامبليفيكاسيون Donc simplifier par exemple, بغينا simplifier au arc tangent اولا اللي بغينا نحسبوا مثلا arc tangent مثلا ديال 1 شحال arc tangent ديال 1 هي p sur 4 علاش arc tangent ديال 1 هي p sur 4 بحال كنبقاو نشوفوا داك الشيء عكسي كنبقاو نعكسوه كنبقاو دابا مثلا حيت كار tangent ديال p sur 4 كتساوي 1 الا كان tangent p sur 4 égale 1 alors وعندنا بي سور 4 كاين في لو دومين كاين موان بي سور 2 بي سور 2 حيت هاد بي سور 4 سيكون كاين بي سور 2 بي سور 2 الوغ الا كان عندنا الطونجون ديال بي سور 4 هو 1 لا طونجون ديال 1 غتكون هي بي سور 4 هادي لا فونكسيون ريسيبروك مثلا لا طونجون هذا مثال اخر لا طونجون راسين دو 3 غادي يكون هو بي سور 3 باردون غادي يكون هو بي سور 3 علاش كار
tangent ديال بي سور 3 هو راسي دو 3 و بي سور 3 حتى هو كاين في لو دومين نفس الجوستيفيكاسيون نفس لا جوستيفيكاسيون. هذا يعني كيفاش كنديرو نحسبو لا طونجون ديال شي حاجه بحال هكا. دونك بالنسبه لي بروبريتي بالنسبه لحاجه اخرى مثلا بغينا نحسبو لاك طونجون. هذا مثال بغينا نحسبو لاك طونجون ديال باغ اكزومبل 31 بي سور 4. إلا بغينا نحسبو لاك طونجون ديال 31 بي سور 4 اولا بحال هكا لاك طونجون ديال طونجون باردون ديال 31 بي سور 4. هنا كيفاش غادي نديرو؟ واش عندنا الحق ولا نديرو بي سور 5 هنا ولا نديرو شي حاجه اخرى؟ واش عندنا الحق نحيدو هاد لاك طونجون مع الطونجون؟ هنا اتونسيون بزاف ديال التلاميذ كيغلطوا هنا، ما عندناش الحق نحيدو لاك طونجون مع الطونجون حتى يكون داكشي اللي داخل الطونجون كيتالي موان بي سور 2 بي سور 2، حيت هاد لا فونكسيون ريسيبروك اللي كنتكلموا عليها صالحه فقط في موان بي سور 2 بي سور 2. هاد لا فونكسيون اك طونجون صالحه فقط في موان بي سور 2 بي سور 2. دونك هادشي اللي خصو يكون هنا خصو يكون موان بي سور 2 بي سور 2. عاد ممكن نقولوا لا فونكسيون اك طونجون هي لا فونكسيون ريسيبروك ديال الطونجون. الا ما كناش في الانترفال موان بي سور 2 بي سور 2 الريسيبروك ديال الطونجون ماشي هي لاك طونجون، يعني الا كنا خارجين من الانترفال موان بي سور 2 بي سور 2. دونك هنايا بغينا نبسطوا هذه كيفاش غادي نديرو؟ غادي نحاولوا هنا نطبقوا لا بيريوديسيتي ديال الطونجون. دونك هذيك تعطينا اك طونجون، هنا طونجون ممكن نفككوا هذه، دونك تعطينا 30 بي سور 5 بلس بي سور 5 و لا فونكسيون اك طونجون تاع بيريوديك دو بيريود بي زدتي بي ولا نقصتي بي ولا شحال ما كان. هنا 6 بي بلس بي سور 5، هاد 6 بي كلها غتمشي حتى الا كانت شي حاجه امبير مع بي حتى هي كتمشي، غتبقى الطونجون ديال بي سور 5. دابا مزيان رجعنا لديك الانترفال ديالنا حيت بي سور 5 كاينه ما بين بي سور 2 موان بي سور 2. غتمشي دابا الطونجون مع الطونجون غتبقى بي سور 5. نكتبو كار بي سور 5 ابارتيان لانترفال موان بي سور 2 بي سور 2. هنا الحق نحيدو هاد لا طونجون مع الطونجون فقط فاش يكون هادي كاينه في موان بي سور 2 بي سور 2. هادشي اللي كنا درنا بروبريتي سابقه. الوغ انتهينا من هاد الحصه هادي. غنشوفو بطبيعه الحال التمارين بزاف في هاد لا طونجون حتى نشدوها 100%. دونك انا متيقن لا فونكسيون لا طونجون ما يبقاش عندكم كاع فيها المشكل. غنحتاجو شي شويه ديال التريغونوميتريك ولكن كاع داكشي اللي غنحتاجو غادي نديروه ان شاء الله في التمارين. ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو الحصه الجايه ان شاء الله. ميرسي.